السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة وصفات أسماء. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معاكم واحد الحرشة في الفران، كتجي زوينة اقتصادية بمكونات متواجدة عندنا في البيت. نتمنى أنكم تجربوها وتدعمونا بلي لايك، اشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد ديالنا. غادي نمر الآن بطريقة تحضير هذه الوصفة، مقادير وطريقة تحضير هذه الوصفة. لهاد الوصفه البنات غادي نحتاج جوج ديال البيضات متوسطات في الحجم. عندي واحد الكاس ديال سكر سنيده او سكر حبيبات، نصف كاس ديال زيت المائده، وعندي واحد المبشور ديال الحامضه او ليمون حامض. عندي واحد القبيصه ديال الملح البنات، ملعقه ديال الزبده تكون بحراره المطبخ. عندي واحد جوج لي ساشي ديال الخميره الكيماويه، وساشي ديال ديال سكر فانيليا عفوا. غادي نمر الان البنات لطريقه تحضير هاد الحرشه او بسبوسه كيف ما كنقولوا لها. في اناء البنات غادي نوضع واحد الاناء هنايا، غادي نفقص فيه البيض ديالي. عندي هنا واحد جوج ديال البيضات متوسطات في الحجم. كيف ما كتشوفوا هنا انا غادي نفقص البيضه البنات، متوسطين في الحجم البنات. هاد البيض اللي عندي غادي نوضع كاس ديال السكر سنيده، قبصه ديال الملح البنات بهذا الشكل هذا، ورأس ديال الملعقه صغيره. غادي نوضع سكر فانيليا، وغادي نخلط البنات بالخلاط اليدوي. المقادير ديالي تنخلطهم حتى كيتغير اللون ديالهم، يصبح ابيض بحال ما كنوضعوا نصايبوا لي كيك. غادي نستمر هنا في الخلطه البنات جيدا حتى يمتزجوا لي العناصر مزيان ويتبدل اللون ديال الخليط، يصبح لون ابيض على هذا الشكل هذا. غادي نوضع هنا المبشور ديال الحامض او الليمون الحامضه البنات، مبشور حامضه وحده او ليمونه وحده. غادي نحكها البنات على في الحكاكه هذه وما نوصلش لهداك الابيض. كيف ما كتشوفوا غادي نبشر الحامضه البنات كامله اللي عندي. كيعطينا البنات هاد الحامض واحد النكهه زوينه لهاد الحرشه هذه. نتمنى انكم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، تحضروها وتنال الاعجاب ديالكم البنات وتردوا عليا في التعاليق. كتجي زوينه بزاف ويمكن لينا اننا نحضروها حتى لاخر لحظه. يجيو عندنا الضياف نوضوا دغيا نخلطوها البنات ونديروها في الفران طيب كطيب دغيا. غادي نضيف هنا الزيت البنات، نصف كاس ديال الزيت. غادي نستمر في الخلط على هذا الشكل هذا حتى كتخلط ليا مزيان، يصبح الخليط على شكل كريمه كيف ما كتلاحظوا. عندي هنا واحد جوج كؤوس ديال الماء البنات، الماء يكون دافي. الا كان الحال بارد، الا كان الحال سخون البنات يمكن لكم توضعوا الماء بارد. غنوضع هنا البنات واحد الملعقه ديال الزبده، عندي بحراره المطبخ عفوا، ما يحتاج انني نذوبها. الا كانت عندكم قاصحه يمكن لكم تذوبوها. وغنستمر في الخلط جيدا حتى يمتزجوا لي العناصر كاملين وتذوب لي هذيك الزبده اللي عندي. وغادي نبدا نضيف البنات في السميد الناعم او السميده رقيقه كيف ما كنقولوا لها في المغرب.
شويه بشويه على هاد الشكل هذا حتى يمتزج ليا الخليط ويصبح الشكل ديالو ثقيل. نضيف القليل فقط شويه بشويه وانا كنخلط. غادي نضيف هنا زوج لي ساشي ديال الخميره الكيماويه او ملعقتين صغيرتين ديال الخميره الكيماويه، وغادي نستمر في اضافه السميده البنات حتى يمتزجوا لي العناصر كاملين. الطريقه كتبقى جد سهله اقتصاديه بمقادير متواجده عندنا في البيت. كيف ما قلت لكم في الاول يمكن يجيو عندنا الضياف في اخر لحظه نخلطوهم. غادي نكمل الاضافه ديال السميد الناعم البنات. انا هنا وضعت نصف كيلو او 4 كؤوس دائما بالعبار ديال كأس العنبه. كيف ما كتلاحظوا كيجي الخليط على هذا الشكل هذا، ما خفيف ما ثقيل بزاف. وغادي نجيب البنات المقله ثقيله، هذيك المقله الثقيله اللي كنحضروا فيها البطبوط او بوشيار ولا المسمن، وغادي ندهنها بالقليل من الزبده ونرش عليها السميد الناعم والسميده رقيقه. وغادي نبسط هنا مزيان البنات هذاك الخليط ديالي ديال الحرشه، ونقادو من الجوانب باش ما يبقاش ليا. كيف ما كتلاحظوا انا كنبسط فيها مزيان على المقله ديالي او المول، اي مول عندكم كتوضعوا فيه الحرشه في الفران كتصدق لكم فيها وضعوه. انا المهم كتصدق ليا في هاد المقله هذه كتجي زوينه. كما كتلاحظوا انايا بسطتها هنا مزيان، وغادي نرش عليها البنات القليل من السميد الناعم او سميده رقيقه من الفوق. وغادي نوضعها في الفران البنات حتى كطيب من التحت، ونقلبها على الجهه الفوقانيه تحمر حتى هي، اولا نهبط الجهه التحتانيه ديال الفران باش يحمرها ليا من الفوق. كيف ما كتلاحظوا انا خرجتها هنا من الفران كتجي زوينه بزاف، اللون ديالها مذهب وكتشهي، كتجي ناجحه البنات وهشيشه. هذيك الزبده البنات اللي وضعت من الاحسن ندهنوا بالزبده ما ندهنوش بالزيت. انا هنا قلبتها على الوجه ديالها وغادي ندهنها البنات هنا بالعسل او بالكونفيتير اللي عندنا في المنزل متواجد. نتمنىكم تجربوها البنات وتردوا عليا في التعاليق نال الاعجاب ديالكم. كلينا نحضروها في الفطور او لا في الكوتي، كتبقى جد سهله وكتوجد دغيا وما كتاخذش لينا شي مقادير ما كايناش عندنا في المنزل. وكتشرب لينا البنات داك العسل او الكونفيتير اللي وضعنا، كتجي زوينه بزاف وهشيشه. غادي نزينها هنا القليل بالزوج الهند او الكوكا البنات. يمكن لكم انكم ترشوا عليها الكاوكاو مهرمش او اللوز ايفيلي البنات، كتجي زوينه بزاف. تقيدوش فقط غير اللي متواجد عندنا في البيت البنات نديرو. كلينا نكتفيو فقط غير بالكونفيتير اللي دهنا به ونقدموها مكويس ديال القهوه او لا اتاي. وكيعطي هذاك الحامض البنات او الليمون الحامض، كيعطي واحد النكهه اللي جد رائعه،
كإضافة فقط للتزيين. أنا وضعت هنا هاد الطرونشة ديال الحامض للتزيين فقط، وغادي نوضع هنا القليل من النعناع او الحبق او اي حاجه متواجده عندنا في البيت كيف ما قلت لكم. غادي نقطع معكم هنا البنات واحد الطريف باش نوري لكم كيف كتجي من الداخل. كتجي هشيشه بزاف وزوينه. نتمنى ان تعجبكم البنات. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه ديالنا في الفران. نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم، ودعمونا بلايك والاشتراك في القناه، والى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله. وشكرا على